اوكي اعتذر لانه مثلا اكو اخطاء بالفيديو، مثلا الماوس طالع، ان شاء الله اصححها بالفيديوهات الجديدة والشروحات الجديدة. اترككم مع الوقت. السلام عليكم، رجعنا لكم في جديد. اليوم فيديو، اكيد فيديو جديد. اسف مريض اني وسحبت عليكم. اليوم هذا الفيديو لكل الالعاب، انتو كمان تشوفون لكل الالعاب. كيف تغير صوت كيبوردك، يعني انت اللي تريده. مثلا هذا ما بي اي صوت، ماكو. دي حتى انا ما متأكد انتو قاعد تسمعون الصوت لو لا، بس ماكو الصوت اصلا خافت، مو حلو، ما مناسب طبعا. واللي يقول لي ليش انا ما اريد احكي عن اللعبه هاي، اريد احكي كل الالعاب، بس هسه خلي الناس اللي يعرفون هاللعبه. اللي يقول لي ليش انت اليكس لان ما انترنت. اوكي شباب، خلي اشوفكم الصوت. اوكي يا اخوان، صوت فنان. انا ما ادري هو قاعد يخطي اصلا، يمكن انتوا تسمعوا. اوكي نشوف هاي على انصى شيء. عود بعدين اشرح لكم على البرنامج، يعني مو فيديو بس، عود بعدين خليني اشرح لكم على تحميله، كيف تحمله. اوكي طبعا كمان شوف هنا اكو داونلود. هنا راح يصير تحميله. طبعا تنتظر، انا الانترنت مالتي هواي تعبان، ف هنا دقيقة هيجي تنتظر ويتحمل. بس انا محمله. ف اوكي هسه تروح هنا بتفتحها، راح يطلع لك مثل هذا. اوكي تروح على ستور. طبعا اكو هواي كمان تشوفون بجوجل، اكو هواي تقدر هنا داونلود، هنا باي تقدر تحمل تحمله. بس المشكلة انا ما عندي، يعني ما محدثه ولا عندي التنمية ضعيف هواي. فمثلا هنا راح يطلع لك انت محملهن ويقول سيت. طبعا ما اكو واحد مجانا او اثنين ما اتذكر، بس اكو اثنين او واحد انا ما اتذكر. اوكي كم تشوفون الصوت. اقدر اعليه وانا راح اسكت لان ما اريد الفيديو يخرب وتقول شنو هذا قاعد يقول. كما تشوفون يعني وايد صوت حلو. اوكي فهسه احسن اعدادات انصحك انه المايك تخليه مو بحلقك، يعني قريب من حلقك، لانه راح يسمعون الكيبورد اذا انت تمث او تصور او لك حماس. ترى هو يطي، ترى ما ادري عبالي كان يمن اركبه هيك اتحمس. ف اوكي انت براحتك، بس انا مخليه هيك يعني منصيه، لانه طبعا كان شو هنا اتواقع مخليه قريبين من بعض هنا، لانه شباب يعني هواي ازعاج انا عليته. وتنتبه هم على الصوت اللي يكون هنا. بس اوكي انا ما اريد احول الشاشة الثانية. اوكي فانت ورا ما ضبطته وهيجي وتأكدت انه زين صوتي، اتمنى انه يعني الفيديو ما يكون غبي. اوكي مهم راح اكون مو حمله، قصدي اسف اعذروني انا قاعد راح تلقون رابطة بالوصف. ويلا خلينا نروح الى اللعبة عم تشوفون شو صوته. اوكي طبعا اللي يريد يسمع صوته الحقيقي هو عالي كلش. ينتظر الى اخر الفيديو. طبعا كما تشوفون
انت تلعب باتلفيلد 4 ما ادري كل لعبة، اي لعبة حتى لو تلعب ديسكورد، ما اي لعبة حتى هي مو لعبة بس اي شيء. هي يعني اتمنى استفدتوا من الشرح، ترى هواي مفيد يعني، وللناس اللي يكرهون كيبوردهم هواي مفيد يعني. ما تدفع فلوس مثلا $70 تدفع، لا أنا قاعد انصدم من الناس هواي يعني يدفعون فلوس ومو هيك. بس هو اهم بأضرار انه لازم تتعب نفسك. هو حلو يعني بس مو هواي واقعي. قلت لكم شلون نسوي واقعي. طبعا كان شو هنا واقع نخليه قريبين من بعض، ان انا هاي خلوه واحد جنب واحد. واتمنى عجبكم الفيديو، وراح اترككم مع الصوت وحده. يلا في مان الله.